المغرب يفعلها من جديد. سيارة كهربائية، هذه المرة مغربية 100%، ستكون في الأسواق قريبا. أدعكم مع تفاصيل الخبر. أعلن رئيس الحكومة المغربية السيد سعد الدين العثماني إن المغرب يقوم حاليا بتصنيع سيارة كهربائية، قال إنها مغربية 100% وأنها ستخرج إلى الأسواق في وقت قريب. وأوضح العثماني في جلسة مساءلته أمام مجلس النواب المغربي مساء الاثنين المنصرم، وهي جلسة شهرية تعقد مرة واحدة كل شهر، أن المخططات المغربية لتطوير الصناعة تتسم ببعد استراتيجي، وهو ما أقنع المستثمرين الأجانب بإقامة مشاريعهم بالمملكة، مشددا على أنه يتجنب الإعلان عن الإنجازات قبل أن تكتمل، ملمحا بذلك إلى أن هناك إنجازات أخرى في الطريق. وفي مقابل الانتقادات التي وجهها أعضاء مجلس النواب وخاصة منهم المنتمون إلى المعارضة، والتي قالت إن المعامل التي تنتج السيارات بالمغرب تابعة لشركات أجنبية ويمكنها بالتالي أن تغلق في أي لحظة، قال الأمين العام لحزب العدالة والتنمية إن هناك أكثر من 6000 مهندس مغربي يشتغلون في معامل السيارات والطائرات الموجودة في المغرب، داعيا أعضاء البرلمان إلى زيارة هذه المعامل للوقوف على ذلك بأنفسهم. كما دافع السيد رئيس الحكومة المغربية عن السياسات التي يعتمدها المغرب في مجال تطوير الصناعات، قائلا إن هذه السياسات لا تعطي ثمارها بسرعة، مقدما مثالا على ذلك بميناء طنجة المتوسط الكبير، والذي قال إن أشغال بنائه بدأت عام 2003 ولم يبدأ المغرب في جني ثماره إلا بعد 10 سنوات. كما أكد العثماني أن المغرب تمكن من أن يصبح أكبر منتج للسيارات في أفريقيا، وأن المملكة تنتج سيارة واحدة كل دقيقة ونصف، حيث بلغ مجموع السيارات التي أنتجها المغرب في عام 2018 400 ألف سيارة. إذا مشاهدينا الكرام، بعد ما شفنا الخبر عندي واحد التعليق صغير غيكون بالزربه في هذا الفيديو، ماشي تعليق طويل على هذا الخبر والخبر اللي قبل منه. الخبر اللي قبل منه غادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو ديالو في الوصف ديال الفيديو هذا. شنو كيقول الخبر اللي قبل؟ تيقول بان المغرب، وهذا الشيء كامل على لسان رئيس الحكومه سعد الدين العثماني داخل البرلمان المغربي في الجلسه الشهريه ديال الاسئله اللي كيتم طرحها عليه في البرلمان كل شهر. قال رئيس الحكومه بان المغرب استطاع يولي اول مصدر ديال السيارات في القاره الافريقيه، وايضا استطاع يكون اول منتج ديال السيارات، يعني اول منتج ومصدر للسيارات في القاره الافريقيه. وايضا قال سعد الدين العثماني واحد الجمله مهمه، وهو ان المغرب استطاع يدمج 70% ديال الخبرات والكفاءات ديالو في هذا المجال هذا، بمعنى اي سياره كتصنع في المغرب ف 70% من داك الناس اللي خدمات باش دارتها فهي مغربيه، كتبقى غير 30% هي اللي ماشي مغربيه. يعني من هنا لقدام يقدر المغرب يوصل ل 100% في الكفاءات والاطر والمهندسين والناس اللي تقدر، واليد العامله اللي تقدر دير سياره مغربيه عاديه 100%. وايضا قال بان المغرب استطاع انه يولي كيصنع سياره كل دقيقه ونص. هادو اخبار اللي زوينه بزاف. الخبر الاخر هو اللي داز معنا دابا، كيقول بان رئيس الحكومه سعد الدين العثماني كيقول ولا كيبشر المغاربه بانه غيتم قريبا الاعلان على سياره مغربيه كهربائيه 100% وغتنزل الاسواق باش تباع. يعني هذه المره غتكون 100% مغربيه، يعني صنع مغربي، مغربيه ما فيهاش شك هذه المره. هذه كمحاوله من رئيس الحكومه باش يرد على دوك الناس اللي كيقولوا بان المغرب ما كيصنعش غير كيركب، وايضا رد على دوك الناس اللي كيقولوا بان ما عندناش كفاءات واطر وتقنيين ومهندسين اللي يقدروا يديروا سياره مغربيه 100%. فرئيس الحكومه حاول ما امكن يرد عليهم، ولدرجه انه قال المعارضه الا بغيتوا تمشيو كيف ما سبق الوزير الصناعه السي حفيظ العالمين قال بان اي واحد كيشكك في هذه الهضره تنقولوا راه المصانع والمعامل قدامه يمكن ليه ينزل الارض الواقع ويتاكد بنفسه ويشوف واش كاين مهندسين مغاربه واطر على درجه عاليه كاينين في هذه المصانع هذو وهذه المعامل هذو، بمعنى في اي نهار مشاو بحالهم الشركات العالميه اللي كاينه في المغرب سواء الفرنسيه او غيرها وبغات تمشي، فالمغرب غيكون عنده قدره انه يصنع سياره 100%. فاللي خاص الناس تعرف بعدا المشكل ماشي هو انك تصنعها كيفاش تصنع سياره، المشكل الكبير هو انك تبيعها، كيفاش تروج ليها في العالم. فما يمكنش شي دوله في العالم غتفيق الصباح وتبغي تشري سياره صنعها المغرب وتخلي الفرنسيه والالمانيه والهنديه وزيد.
راه دوك داخله السياسه في هذا الشيء، والضغوطات السياسيه والاقتصاديه، راه اللعب الكبير داخل في هذا الشيء. غير باش يفهموا المغاربه، راه المشكل ماشي في انك تصنع سياره، المشكل في انك كيفاش تسوقها وكيفاش العالم يتقبل يشريها من عندك، وكيفاش القوى العظمى تسكت عليك وتخليك انك تبيع هاد السياره ديالك في السوق الاوروبيه او الافريقيه او حتى ديال الشرق الاوسط. السياسه كتلعب هنا. النقطة الأخرى اللي بغيت ندوي عليها بسرعة هو أن من بعد شفت الأخبار هذه عجباتني، أخبار زوينة. المغرب في هذا القطاع على الأقل اللي كنشوفوا التعليم والصحة وبعض القطاعات الأخرى اللي كتدهور وما كاينش فيها واحد التقدم ملموس، كنشوفوا قطاع ديال الصناعة فيه واحد التقدم اللي كنحسوا به، شي حاجة اللي واضحة ما تقدرش أنك تشكك فيها. تفكرت السيارة التركية اللي أعلنت عليها تركيا هذه 3 أيام، السيارة الكهربائية اللي هي صنع تركي 100%، وشفت ذاك البروباغندا اللي تقامت لذاك السياره في الاعلام العربي اللي منه الجزيره وقناه العربي وخصوصا القنوات المصريه اللي كتبث من تركيا وعندها مشكل مع النظام الانقلابي ديال عبد الفتاح السيسي. وخصوصا فكرت معتز مطر. وهذا الجوج الاخبار اللي قلت لكم دابا البارح دازوا، البارح الاثنين، البارح اللي كانت الجلسه ديال المساءله ديال رئيس الحكومه في البرلمان البارح، بمعنى ان هاد الاخبار هادو ديال البارح ماشي ديال اليوم. غير شفت انا جوج ديال الاخبار قلت هادو راه انجازات كبيره قام بها المغرب، وهذا خبر ماشي اخبار ماشي عاديه، اخبار اللي تستحق ان القنوات الكبيره العالميه توقف عندها. ودرت واحد دويره صغيره على المواقع الاخباريه العربيه الكبيره، فلقيتها كلها دوات على هذا الخبر اللي قال المغرب ديال السياره الكهربائيه 100%. خصوصا هذه السياره دي جل المواقع الاخباريه العربيه الكبيره دوات عليها. وقلت ارى نتبع اليوم الحلقه ديال معتز مطر ونشوف واش غيدوي على هادشي ولا ما غيدويش. تبعت الحلقه لقيتو ما دواش عليه، وكان هذا الخبر ما داش، ما كاينش بحال ما وصلوش هذا الخبر. وانا نتفكر كيفاش الاخبار الخايبه كلها كتوصل له وكيعلق عليها وكيدوي عليها بدون ما يكون اصلا ملم بالموضوع وما عندوش الحيثيات ديال الموضوع، لدرجه انه كيغلط بزاف بدوك الاخبار اللي كيتداول على المغرب او اللي كتدور في الساحه المغربيه. كيفاش خبر بحال هذا بهذا الثقل هذا ما داش عند معتز مطر وما دواش عليه؟ الحاجه الوحيده اللي قدرت انني نستنتج هو ان هذا السيد هذا عزيز عليه يركب غير على الموجه، باش ما نشكلش ونقول كيخدم اجندات ما اجندات وديك الهضره كلها. على الاقل هذا السيد عزيز عليه يركب الموجه من اجل المشاهدات والفلوس ديال اليوتيوب. عزيز عليه الا كانت شي حاجه اللي كتدغدغ المشاعر ديال البشر وعندها طابع انساني ويكون فيها ريحه المشاكل والصداع فكيعلق عليها، واخا ما يكونش اصلا عارف الحيثيات ديالها. هذه غير كتعليق صغير ورساله لذوك المغاربه اللي عزيز عليهم معتز مطر وكيبداو يطبلوا يهللوا ليه الى دوا على شي حاجه عندها علاقه بالمغرب، مع العلم ان داكشي اللي يقدم ماشي اعلام، غير تخربيق بحال الحلقه ديال مراكش. داكشي اللي كيدير الناس اللي كتتبع الاخبار وكتتبع البرامج المحترمه، الا تفرجت معتز مطر غتحس بان داكشي اللي كيدير معتز مطر ماشي اعلان، داكشي غير بحال اللي كيدير الحلقه ديال مراكش. هادشي اللي كيجيني. النقطه الاخيره وهي للاسف في المغرب ما عندناش اعلام اللي يقدر يدير بروباغندا ويدير اشهار ويروج الاخبار بحال هذه في الساحه الدوليه والعربيه كيف ما دارت تركيا مثلا. تركيا من بعد ما اعلنوا على ديك السياره دارت واحد الضجه كبيره وخلات ما كاينش شي حد في الفيسبوك على تويتر او انستغرام او في مواقع التواصل الاجتماعي ما وصلتليش بان تركيا دارت سياره كهربائيه 100%، وداك الكور ديال اردوغان كيركب في السياره ويجربها وكذا. علاش حنا في المغرب ما عندناش اعلام بحال هذا تابع للدوله؟ ما عرفت الاعلام الوطني ديالنا بحال الاولى ودوزيام علاش ما كيروجوش بحال هذا الشيء؟ واش ما عندناش كفاءات مغربيه اللي تقدر دير لينا بروباغندا الاشهار الخبر بحال هذا في مواقع وسائل التواصل الاجتماعي؟ خبر بحال هذا كيدوز بحال الا شي حاجه اللي عاديه. ما فهمتش واش الدوله ما عندناش فلوس، واش ما عندناش كفاءات، واش هاد الناس ما مسوقيش الاخبار بحال هذه؟ اذا هذا هو التعليق اللي كان عندي مشاهدينا الكرام. وكيف ما كنقول لكم ديما ما كيتسالاش النقاش بنهايه الفيديو، النقاش كيبقى مستمر في التعليقات. خليوا لنا تعليقاتكم، خليوا لنا ارائكم، دخلوا في نقاش كلنا جميع في التعليقات. والفيديو اللي قلت لكم قبل غادي نخلي لكم الرابط ديالو في الوصف ديال هذا الفيديو. السلام عليكم. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الخبر. شكرا على المتابعة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيلكم لزر الجرس كي يصلكم الجديد كل يوم.